سلام البنات، صباح الخير عليكم. واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير، ان شاء الله تكونوا bien، ان شاء الله تكونوا مهنيين بصحيحتكم. نتوما تشوفوا في هذا la vidéo، فيديو جديد ونهار جديد يلقاكم كامل بصحة وسلامه يا رب العالمين. البنات، قبل ما نبداو la vidéo تاعنا، toujours صلوا على رسول الله وحطوا في commentaire خلوا صلى الله عليه وسلم، وما تنسوش ديروا لي j'aime وتشاركوا في القناة هكا باش يوصلكم كل جديد. اليوم جيتكم فيديو جديد من نوع اخر. شاركت معكم، رحت للعرس، ديتكم معايا بعد العرس، شاركت معكم روتين تاعي، شاركت معكم طريقة الرفيس، كيفاش ندير الرفيس، جاني روعة ما شاء الله. هنا البنات كيما شفتوا كنت ندير في la couleur، بدلت la couleur تاع شعري كامل. هاد المرة درت marron، درت marron clair، درت هذاك numéro 27. دوك تشوفوا كيفاش خرجت لي في العرس. ما تزابيوش، كملوا la vidéo حتى النهاية ودوك تشوفوا la couleur كيفاش خرجت لي. هنا يما كانت دير في المقروط، جانا واحد المقروط روعه هايل، انا كنت نقلي لها فيه. و la couleur هذيك كنت درتها يعني ليلة من قبل. كيما تعرفوا تحضيرات تاع العراس وكامل، حنا في الجزائريين تبدا 3 ايام من قبل، نهار nettoyage ونهار la couleur ونهار تدواش ونهار اكو تعرفوا. المهم هنايا يما كانت دارت المقروط، شوفوا جا ما شاء الله، جا هايل. انا في الحقيقة يما من بكري دير المقروط ويخرج لها مبسس روعه. هنا البنات نسيت باش نقسم لكم حبه، صراحة راحت كامل من بالي بس كنا شوية مزروبين. وهنايا شوفوا كنت لبست وجدت روحي، ماكييت، بدلت لوليدي باش نروحو. كنت لبست هاد القفطان بزاف simple وشباب. علاش؟ parce que وليدي كنت تعرفوا داي صغار يتقلوا، ويعني ما تقدريش تلبسي حاجة ثقيلة وكامل. لبست هاد القفطان جاي هكا une pièce وجاي خفيف بزاف، وما نكذبش عليكم ساعدني سواء في المشية سواء في السخانه، ساعدني بالبزاف. وزيد العرس هذا يعني مشيت على famille ولا تاع براويه، alors مليح غير حاجات simples هكذايا. وليدي كنت لبست له ensemble هذاك تاع ختانه تاعو عاصمي كيما شفتوا. ورحنا للعرس، كانت رحنا جوية 5 هكذاك، 5:30. علاش؟ parce que داروا لاتاي وداروا العشاء، يعني ما داروش قهوة و كيما كنا نديرو بكري، ما داروش هكذاك. دوكا شتو البنات حبسوا هذيك العقلية تاع العرس يبدا على 1 وتروحي تشربي قهوة وغازوز وكامل، يعني هادو généralement حبسوهم. دوكا ولاو كثرتها لاتاي والعشاء، والعروسه تروح لدارها وربي يهنيها. هذه هي. هنا كانوا داروا لنا بقلاوه وحبه مقروط. بالنسبة للعشاء ما صورتش معاكم العشاء، كانوا داروا لنا متوام وداروا شربه، داروا الحميز، داروا اللحم الحلو الله يبارك، داروا عشاء بزاف شباب يعني بالطبع. كانوا داروا شلاضه والكازوز. هذه هي البنات كما قلت لكم ربي يهنيها. المهم حنايا صراحة توحشنا العراس من ضربه الكورونا، العراس نقصوا، يعني الناس ما ولاوش يديروا العراس بزاف، وكي يديروا العراس يعني ما يعرضوش، كثرتها غير la famille، هذا ما كان. المهم كما قلت لكم ربي يهنيها وربي يهني كل وحده، والعقوبة لكل وحده ماشي متزوجة ولا راح تتزوج. هذه هي. وما حنا في العاصمة يعني العراس تاعنا الله يبارك يجو خفاف ويجو يعني ما فيهمش تكاليف بزاف، ويجو ساهلين، يعني ماشي 7 ايام و7 ليالي. شوفوا قليل وين هذيك تصيبي واحد يدير 7 ايام و7 ليالي. دوكا presque يسهلوا على رواحتهم، يديروا حاجة خفيفة، يديروا العشاء، يديروا قهوة ولا حاجة المهم تاع الحلال ويتزوجوا، يعني يسلكوا. par contre الولايات الاخرين نحس عراسهم فيهم بزاف تكاليف. بعدها البنات كي خلاص العرس قلت لكم تعشينا والحمد لله، ربي يكثر خيرهم ان شاء الله. هنايا عاودت وليت لداري اليوم، ولي رجعت في الليل يعني. وغدوه من داك الصباح كان راجلي اخرج، جاب لنا الحليب كونديا هكذا كيما كنتو تشوفوا، جاب لي ياغورت، جاب الخبز، فونتا، يعني الحفايس خفاف اللي كانوا خاصينا. كنت قلت له يجيب لي هذه مارغرين فلوريال وتجيب لي العسل باش نشارك معاكم وصفه تاع الرفيس. دوك تشوفوا كيفاش درت واحد الرفيس يا البنات يذوب في الفم، جاني هايل ما شاء الله. هنا جبنا la crème، جبنا البيض، المهم واش كان خاصنا هنا. قهويت باكيد لازم القهوة، café au lait كما العادة. وهنايا كانت لوستي جابت لنا هاد الموسكوتشو هذا، جاب بزاف بنين، نقول لها يعطيك الصحة. كانت دارتو في سنيوه ديك اللي تجي carré، جاها هكا مربع وقسماتو شوية كبير بالعاني، يعني حبت تقسمو هكا كبير. المهم البنه جات روعه، كان دارت له من داخل الشوكولا، جا بزاف بنين. كيما كنتو تشوفوا هنا راني نستقهوى بعقلي و باش نوض للشغل باينة اكيد، parce que ما كنتش في الدار، صبت الحالة كارثة. هنا كيما كنتو تشوفوا البنات جيت لهذا ال tapis تاع couloir، باليتو مليح مليح. شوفوا انا من داك نجبدو ب l'aspirateur، mais ما نكذبش عليكم ماشي كيما نباليه بيدي، نحسو تنقى bien كي نباليه بيدي، نحسو صح طار منه هذاك الغبار. لازم الغبار هذاك نشوفو. est-ce que نتوما تاني هكذا ولا لا؟ لا. بعدها البنات روليتو، parce que حنسيق la chambre لازم نروليه باش نسيق يعني كلش على جهة. علاش نحب نبدا به؟ باش نحيه من الطريق، باش كي نجي حنسيق يعني نخرج الماء على راحتي. malgré هنا في الباطيمات ما كاش وين نديرو الماء، يعني ما نقدرش نزرزق بزاف بزاف، parce que كي نزرزق بزاف لازم نرفدو بالنشاف. هذه هي. هنا كنت خملت ال chambre، سيقتها الله الله، رجعت كل حاجة لبلاصتها، بدلت كلش، المسند بدلت المخايد، بدلت الفراش، المهم بدلت كلش، جبت كلش جديد وفرشته هكذا باش نحس الحالة صح تنقات. وهنا البنات كنت وريت لكم الخطا اللي فاتت هذاك البونك، قلت لكم بلي حنحيه. هنا شوفوا كي نحيتو l'espace اللي ولا عندي. شوفوا هنا هاد la coiffeuse راني نوري لكم، كنت دايرتها غالقه بها البلاكار. دوكا واش درت؟ نحيت البونك هذاك ديمونطيتو، خبيتو، ودرت هذاك la coiffeuse هذيك دنيتها على الطرف كامل. وهذيك بلاصة تاع وين كاين البلاكار خليتها هكذاك باش يعني وليدي يصيب كيفاش يدور كيفاش يمشي. وهنا هاي اللي كيفاش فرشت البونك. وجيت للكوزينه باش نشارك معكم وصفه تاع الرفيس. اليوم الفطور البنات درت حاجة خفيفة، درت بطاطا مقلية ودرت شلاضه تاع طرشي وطماطيش، ما حبيتش نشاركها معكم هكا باش la routine، عفوا باش الفيديو ما يجينيش طويل بزاف. هنا جيت directement الرفيس، حبيت نشارك معكم الوصفة. درت 3 كيلات تاع التشيشه. هنا كيما كنتو تشوفوا قليتها مليح مليح. كنت وجدت الغرس تاعي، كنت وجدته. شوف كانوا جابوه لي دارنا من الصحراء، بزاف هايل واحد الغرس يا البنات روعه. يعني ماشي هذاك الغرس اللي يتباع تاع اللي تجيبوه من الوزين وكامل، لا لا، هذاك الغرس اللي يتباع تاع باليش واسمو تاع العرجون ولا ما على باليش. المهم انا نقيتو نحيتو العظام ما شاء الله، يعني ما فيه والو، هايل وصافي. هاوليك الغرس تاعي كنت نقيتو ليلة من قبل ودرتو في الفريجيده، ومن بعد جبدتو وكنت درت ارطل تاع تمر، ودرت له 3 غرفيات اللي كيما وريشتوهم تاع تشيشه، ودرت له 125 غرام، 100 غرام تاع مارغرين فلوريال. هذه هي. ومن بعد درت له 2 معارف تاع العسل وعجنتو مليح مليح. شوفوا البنات السر باش يجيكم الرفيس تاعكم مليح عجنوه bien. انا ما نكذبش عليكم واحد ربع ساعة وانا نعجن فيه، يعني طولت وانا نعجن فيه. هنايا كيما كنتو تشوفوا عجنتو bien، ومن بعد درت له المارغرين هكا تحبوا تسخنوها ولا كانت الشيشة تاعكم سخونة ارموها directement، اكيد ما تكونش في الفريجيدار، تكون على درجه حرارة الغرفة. هنا هاي لك الزبدة تاعي رميتها. شوفوا البنات دوكا مازالو طري، صراحة جاني هايل، كاع عجبهم، داقتو لوستي عجبها، جوزتي عجبها، عجبهم كاملين اللي داقو كامل عجبهم. والسر انه الرفيس تاعك تعرفيه بلي ناجح، يعني يطول، مهما يطول ما يبسلكش، واذا يبسلك عرفي بلي خاصاتو سوا خاصو سوا كثرتيلو التشيشه، سوا ما درتيلوش اليدان بزاف. هذه هي. بعد هنا ما حبيتش نديرو يعني كويرات، درتو. درتو هكذا، درتو في هذا ال moule. كان عندي هذا الطابع تاع الورده، يعجبني بزاف هكا في الرفيس، درتو فيه وطبعته يعني كامل. دوك تشوفوا كيفاش درتو، خرج لي ما شاء الله. انا الحبة الاولى طارت لي حبيت نحيها. المهم كنت دهنت هذاك الطابع، دهنته بالزبده، بزبده دايبه ولا ديروا sachet تجيكم سهلة اكثر واكثر، يعني sachet تمتم تكملوا ما تطولوش كامل. كاين بزاف اللي يديروا رفيس تونسي ويديروا له الحليب. شوفوا البنات c'est vrai كي يديروا له الحليب صح يجي طري وكامل، mais بصح كي تطول حتولي فيه واحد الريحة. انا ديك الريحة ما نكذبش عليكم كي تطول ما نحبهاش، هذيك الريحة اللي تولي في الرفيس. كنت جربت شحال من خطرات على الحليب. الخطرة الاولى كي شميت هذيك الريحة قلت بالك لا ما جاتش في بالي بلي من الحليب، mais كي استعاودت الخطرة الثانية زدت درت له الحليب. ما نكذبش عليكم كي طول يريح، هو صح يجي بزاف بنين، يجي هايل، يجي طري بالبزاف، mais كي طول يطلق هذيك الريحة. alors انا ننصحكم دائما، شوفوا حاولوا انكم ديروا الغرس يكون شوية على الشيشة. اليوم كلمة الشيشة يطرح من راسي ما على باليش علاش. هذه هي باش يجيكم الرفيس تاعكم طري وما يجيكمش يابس ويبقى لكم يعني الطري. و même ليدام البنات كما قلت لكم يلعبوا دور كبير، كي ديروا له ليدام juste راح يجيكم هايل. جربوا هذه الطريقة، واذا جربتوها خلوا لي في les commentaires، اللي تجربها تحط لي لتحت. هذا هو الرفيس تاعنا. دوك البنات ما لحقنا نهاية la vidéo، دوك ما عليا غير نقول لكم تهلاو في رواحتكم، نتلاقاو في فيديو جديد. ما تنسوش ديروا لي j'aime، تشتركوا في القناة هكا باش يوصلكم كل جديد. دوكا نقول لكم ابقاو على خير، سلام.